يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي بلغه الوسيلة يا ربي خصه بالفضيلة. يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي وارض عن الصحابة يا ربي وارض عن السلالة. يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي وارض عن المشايخ يا ربي فارحم والدينا. يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي وارحمنا جميعا يا ربي وارحم كل مسلم. يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي واغفر لكل مذنب يا ربي لا تقطع رجانا. يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي ya sami' du'ana. Ya Allah, Engkau maha mendengar doa-doa kita. Balighna nazuruh. Semoga semua yang hadir dan masih ada ini Kau beri kesempatan untuk berziarah ke makamnya Rasulullah. Ya Rabbi balighna nazuruh. Ya Rabbi salli على محمد يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي تغشانا بنوره يا ربي حفظانك وأمانك. يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي واسكننا جنانك يا ربي أجرنا من عذابك. يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي وارزقنا الشهادة يا ربي حطنا بالسعادة. يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي واصلح كل مصلح يا ربي واكفي كل مؤذي. يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه يا وسلم. ربي نختم بالمشفع يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم. اللهم صل وسلم وبارك عليه. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم صلى الله عليه إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه. يا رسول الله سلام عليك. يا رفيع الشان والدرج عذفة يا جيرة العالم. Mari kita bersolat bersama jutaan malaikat dan para wali-wali Allah di tempat ini saat ini juga. Kullu baitin anta sakinuhu laisa muhtajan ila suruji wa maridin anta aiduhu qad atahu Allah bil faraji. يا رسول الله سلام عليك. السلام عليك يا رسول الله. السلام عليك يا زين الأنبياء. السلام عليك يا صاحب الشفاعة. السلام عليك يا سيد الوسيلة يا سيدي يا رسول الله ورحمة الله وبركاته.
وزمان أنت حاكمه زال ما فيه من العوج وجهك الميمون حجتنا يوم تأتي الناس بالخجج يا رسول الله سلام عليك يا رفيع الشان والدرج عطفة يا جيرة العالم يا أذيل الجود والكرم فجزاك الله خير الجزاء يا منير الكون بالبلج كل يوم أرتجي فرجا رب عجل منك بالفرج يا رسول الله بحق محمد بنور حبيبنا محمد استجب دعانا يا الله الشان والدرج عطفة يا جيرة يسر لنا بالأمور وعافنا من كل هم يا أذيل الجود والكرم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله فاهتز العرش طربا واستبشارا وازداد الكرسي هيبة ووقارا وامتلأت السماوات أنوارا وضجت الملائكة تهليلا وتمجيدا واستغفارا سبحان الله والحمد لله لا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولم تزل أمه ترى أنواعا من فخره وفضله إلى نهاية تمام حمله فلما اشتد بها الطلق بإذن رب الخلق وضعت الحبيب صلى الله عليه وسلم ساجدا شاكرا حامدا كأنه البدر في تمامه صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم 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 صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. Saudara